بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخواني الأعزاء، آباء وأولياء التلاميذ. هذا قسم ديال المستوى الخامس لغة عربية في مدينة الدار البيضاء وفي سنة 2016. شوفوا القسم، الاكتظاظ، كيف لهذا المعلم أن يدرس هذا المحشر من التلاميذ، وكيف لهذا التلميذ أن يكتب وهو مرتاح وأن ينتبه لشرح المعلم. الناس في تطور ونحن في تأخر. سياسة بن كيران، سياسة PJD، ردم التعليم العمومي. غادي نديرو تجربة بسيطة مع التلاميذ، غادي يحاولوا كلهم غادي يقولوا أستاذ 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 باش تشوفوا حالة الفوضى التي تتعم في القسم. يلا التلاميذ ديروا راسكم بحال المعلم طرح عليكم سؤال وانتم كتقولوا أستاذ أستاذ. يلا. كيفاش بغيتو هذا المعلم يبقى عنده شي مخ، يبقى عنده شي عقل، وكيفاش بغيتو هاد التلاميذ يفهموا شي حاجة؟ كنتمناو من الله سبحانه وتعالى يدير لنا شي حل في هاد البلاد هادي. والسلام عليكم ورحمة الله.